projet, rappeler les réussites, rappeler les préalables, connaissances et stratégies antérieures qui seront pertinentes à l'activité, permettre le développement de stratégies, faire intégrer les connaissances pertinentes. Les moyens, bien sûr pas nécessairement dans cet ordre, on a supervisé, c'est-à-dire organiser le déroulement, allouer ou répartir les tâches, et informer, faire un exposé, fournir des textes, présenter du matériel pertinent. On déroule tout simplement. Ou les qui apportent des exercices. Maintenant, les exercices sous forme d'un projet de classe. Au lieu de donner un exercice à l'élève, il y a un projet. Ou bien, le projet, c'est du matériel didactique. Du matériel didactique, on a fait une banque de connaissances اللي غادي نوظفها باش يكون عنصر فاعل في العمليه التربويه. ليفاليواسيون شوف عرض ليفاليواسيون عند الفقيه كيعرض القرآن ولينا كنديروا دي تيست الروائز دابا كل الحديث اصبح عن دراسه الحاله ليتود دو كا اي سي هذا الترم سي ان ترم كي ايكونوميك ليتود دو كا سي واحد لو ترم اللي كنستعملوه بزاف في علم الاقتصاد. اي مشروع خصو اون ايتود اي بروجي باش دير ان بروجي il faut d'abord commencer par une étude de cas. الا ما كانش عندك اون بون ايتود حالة الاستيقاظ، يعني المعلومة التي كنت قد تدربت عليها وكررتها يقوم عقلك بالحفاظ عليها وربما بتقويتها، ربما تحلم بها حتى. الأمور السلبية أو الأمور التي لم تقوم بإعادة قراءتها في المنزل أو في يومك فسيقوم هو كذلك بحذفها وكأنك لم تدرس تلك المادة أبدا، لأنك لم تقوم بإعادة تكرارها. لأن العقل هو لا يعرف المعلومة المهمة أو المعلومة غير المهمة، هو سيحفظ لك ما قمت بتكراره وسيحذف ما أهملته. أهمية العمل اليومي المستمر على فترة طويلة، وشبه ذلك ببناء البنية العضلية للإنسان، فالخلايا العصبية كالعضلات تحتاج إلى تدريب يومي أيضا لكي تصبح لها بنية قوية ومتماسكة. كما قلنا أي فكرة يحتاجها الإنسان يحتاج إلى ممارستها، يعني عبارة واضحة، الممارسة تخلق الاستدامة. هذه الممارسة، هناك ممارسة خاطئة وهي الممارسة الشائعة بيننا جميعا. لدينا المثال الأول، تلميذ مثلا سيقرأ مادة لمدة عدد 20 مرة في اليوم مثلا. تلميذ آخر سيقرأ نفس المادة مرة واحدة في يوم الاثنين، ثم مرة واحدة في الأربعاء، ثم الخميس، ثم الجمعة. نعم. طبعا يعتقد أن الطريقة الأولى هي الصحيحة، يعني التلميذ بمجرد طلب منه أن يدرس المادة أو يحفظ القرآن قد يقرأها 20 مرة 30 مرة ويظن أنه قد اكتسب هذه المادة، قد يكتسبها ولكن ستمحى مع مرور الوقت. عكس المثال الثاني وهي الممارسة التي تنصح بها باربرا، هي أن يتم مراجعة المادة مرة واحدة على فترة متباعدة، بالتالي اثنين مرة واحدة، يستلزم الثلاثاء، الأربعاء، الخميس إلى غير ذلك. يعتقد معظم المتعلمين أن فكرة التدريب والممارسة تعني إعادة قراءة المادة عشرات المرات في جلسة دراسية واحدة، وأنهم بذلك يجعلون المعلومة راسخة في أذهانهم لمدة طويلة. لكن هذه الطريقة لا تساهم في تخزين المعلومات المقروءة سوى لفترة قصيرة جدا. الطريقة الأمثل تكمن فيما يسمى بالتكرار المتباعد، أي قراءة المعلومة مرة واحدة على فترات متباعدة. خلال الندوات استدعاء، هذا هو الأساس، استدعاء. إذا الخريطة الذهنية تساعدك على استدعاء الأفكار، استدعاء الكم اللانهائي من المعلومات والحقائق والمترابطات، ثم تساعد على التنظيم أيضا، تساعد على تنظيم الأفكار وإعطائها منظرا جماليا منظما وخلاقا ومبدعا. الآن سنتعرف الفوائد التربوية للخريطة الذهنية. ما هي فوائدها التربوية وماذا تقدم للمتعلم وللمعلم في نفس الوقت؟ هذا هو الأساس من هذا العرض، هو أن نتعلم عن الخرائط الذهنية ونوظفها من أجل تعليم التلميذ ومن أجل أن يستخدمها التلميذ في استحضار ما تعلمه. تساعد الخريطة الذهنية المعلم والمتعلم في تحقيق التالي: تنظيم البناء المعرفي والمهاري لدى كل منهما. أنت تريد أن تقدم له درسا أو معلومات أو تبني معه
شيئا جديدا. هذه الخريطة الذهنية ستساعدك. الفائدة الثانية المراجعة للمعلومات السابقة. إذا كنت تريد أن تقوم التلميذ تقويما تشخيصيا مثلا في بداية الحصة، يمكنك أن تستخدم الخريطة الذهنية بعجالة باستخدام الألوان الرسوم، فتساعده على استحضار المعلومات بشكل فعال. تلخيص الموضوع عند عرضه. لديك موضوع شاسع، موضوع كبير، موضوع متسع الأفكار، يمكنك أن تلخصه بشكل بسيط عبر رسم الخريطة الذهنية وفروع رئيسية مع فروع فرعية دون أن تحتاج لتدوين النص كاملا على السبورة. المراجعة السريعة للمعلومات من طرف المتعلمين عندما لا يجدون متسعا من الوقت لمراجعة تفصيلية. المتعلم عندما يستعد لإجراء الامتحان لا بد له أن يراجع. إذا كان قد كون مجموعة من الخرائط الذهنية ستسهل عليه المراجعة، يأخذ نظرة شاملة ثم يستمد التفاصيل فتسهل عليه المراجعة. وتستخدم قلم الرصاص في البداية، تنتج أفكارك وتبدع فيها، ثم بعد ذلك تعيد باستخدام ألوان متعددة. نحتاج لمخ طبعا، نحتاج لعقل منفتح، وليس عقل يفكر دائما داخل الصندوق. عقل منفتح يمكنه أن يحدث عصفا ذهنيا وينتشر بالأفكار في كل مكان. نحتاج الخيال، نحتاج لموضوع طبعا نرغب في اكتشافه. من طرائف توني بيزان أنه كان لا يحب الحفظ ولا يحب المراجعة ولا يحب المذاكرة، كان مفلسا في كل هذه الأمور. عندما اكتشف الخرائط الذهنية أصبح نابغا، حتى أن أساتذته الجامعيين كانوا يتعجبون كيف أنه يتمكن من تلخيص مجلدات وحفظ ومراجعة واستدعاء جميع المعلومات الواردة فيها، لأنه ماذا؟ قام بدراسة العقل والذاكرة، واكتشف أن المنطق المدون لا ينجح. D'autres qui écrivent avec la main gauche. Donc, pour l'hémisphère gauche, il y a les mots, les paroles, les analyses, la logique, le nombre, les linéarités. Il n'y a pas l'abstrait, etc. Donc, le fonctionnement de l'hémisphère gauche, côté de l'hémisphère gauche. Et l'hémisphère droit, c'est qu'il est en retraite. Généralement, nos apprenants n'utilisent pas cette partie de son cerveau parce qu'il devient, il utilise les mots, l'écriture, etc. Donc, dans la méthode traditionnelle. Dans l'hémisphère droit, non verbal, il y a des concrets, synthétiques, c'est-à-dire la beauté spatiale. Donc, il y a des inductions. L'élève crée. Donc, on ne lui donne pas cette occasion pour que l'élève crée des chemins ou bien travailler. Puisque nous sommes dans la méthode, la nouvelle méthode socio-culturelle, bien socio-cognitive, on va utiliser cet avantage de rendre l'élève acteur de ses apprentissages. On essaie de rendre l'élève acteur. L'enseignant reste un guide. On va revenir très important. C'est pour ça qu'on dit que les enfants gauchers sont plus intelligents. Quels sont les enfants gauchers? Les salariés qui sont plus intelligents. إذا نحطوا للتلميذ سي ليميسفير غوش كي فونكسيون هما اليمينيين. حنا هضرنا بالجانب الايسر، اليمين اللي كيكتب بيدو كيستعمل الجانب الايسر من المخ. دونك هذا الكوتي هذا ما كيستعملوش بزاف. C'est-à-dire s'il écrit avec la gauche, la main droite, c'est que son cerveau, l'hémisphère gauche qui fonctionne. S'il écrit avec sa main gauche, c'est que l'hémisphère droit qui fonctionne bien. Vous remarquez que les sportifs,
C'est surtout les tennismen, ils utilisent la main gauche, avec la majorité, pas toutes. Donc son hémisphère droit qui fonctionne bien. Voilà. C'est les neurologues qui ont déjà... voilà. Maintenant, on va parler des piliers de l'apprentissage.